جماعه شفتوا منهج الساينس بتاع اولى اعدادي؟ ايه ده؟ انا كبيره اهو، حاولت اتعلم واحضر فيديوهات وافهمه، ما عرفتش افهمه. ايه المنهج ده؟ كيمياء؟ ده منهج ثانويه عامه، منهج كليه طب، كليه علوم. ليه كده؟ هو طلبه اولى اعدادي دي هتتخرج على طب على طول ولا ايه؟ يعني رفقا بالولاد شويه. الولاد قاعده متنحه، ولا هي فاهمه حاجه، وبتروح الحصه متنحه وبرضه مش فاهمين حاجه. بنجيب لهم فيديوهات على اليوتيوب عشان يفهموا، برضه مش فاهمين حاجه. انا عن نفسي حاولت اشرحه لها، انا عن نفسي مش فاهمه حاجه. هو ليه المنهج ده؟ ليه بنعقد الطلبه يا جماعه؟ ما رفقا شويه بالولاد يا جماعه، هم لسه صغيرين برضه، هم مش طالعين على طب يعني. انتوا ايه رايكم؟ المنهج فعلا صعب ولا انا اللي مش فاهمه؟ يعني اكتبوا لي في الكومنت، انا اللي مش فاهمه وبنتي هي اللي مش فاهمه، ولا المنهج هو اصلا صعب وكلكم كده؟ اكتبوا لي في الكومنتس.